السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم غادي نشارك معكم شوربة ديال الشوفان. حطيت زيت ديال الزيتون وزدت عليه بصيله مع الثومه، درت 3 ديال الضراس ديال الثومه وشحرتها في ديك البصيله حتى دبلات وذهب اللون ديالها. صافي هنايا كنشحرها حتى بدات كتحمر واحد شوية. هنا زدتها البهارات، عندي بهارات مشكلة ديال السعودية، نتوما تقدروا ديروا الملحة، بزار، سكينجبير، الكمون ومطيشه ديال الحك. وصافي حركتها مزيان حتى تعزل ليا داك الزيت على مطيشه. من بعد زدت يطرو ديال الماء، نتوما ديروا على حساب شحال نتوما، شحال من شخص. انا هنا درت غير يطرو ديال الماء. صافي حركتها مزيان وخليتها تغلي واحد شوية. من بعد منين طلع لي الغليه الاولى غادي نستعمل هاد الشوربة، عفوا هذا الشوفان اللي هو ديال كويكر اللي موجود في السعودية، ما عرفتش واش عندكم في المغرب ولا لا. المهم حطيت الشوفان هنا البنات، حطيت الشوفان وتسنيته حتى تطلق. طلقته هكذا بالطراب كما كتشوفوا ديال الكيك. صافي كنخلطو حتى تيتفكك على بعضياتو باش ما يجينيش مكعلل كما كنقولوا. وصافي وحركته وخليته يغلي تقريبا 10 دقائق، وقدمته مع بعض بلدي ولا بعد عادي اللي بغيتو. بزاف ديال البنات طلبوا مني انني ما نهضرش باللهجة الخليجية، قالوا لي تهضري بالمغربيه. انا قلت بما انني كنقدم فيديوهات يعني فلوغات سواء ولا وصفات، قلت انني نهضر باللهجة يعني اللي يقدر يفهم. حنا كنعرفوا بلي المغاربة ما شاء الله تبارك الله كيفهموا كاع اللغات، يعني ما اللهجات عفوا. فتحت الطلب ديال بزاف، قررت انني نهضر مغربية. ولا عندكم اقتراحات اقترحوهم ليا في التعاليق، وقولوا لي واش نكمل باللهجة المغربية ولا ندير لهجه بيضاء. وان شاء الله نكون تحت حسن الظن ديالكم. ومرحبا بكم في قناتي. ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيو القناة قد ما يمكن، وتقدموا لي تعليقاتكم زوينة، وتقترحوا لي الفيديوهات اللي بغيتو تشوفوا في القناة. ومرحبا بكم والف مرحبا. ودابا نخليكم في جولة خفيفة ظريفة في الشرقية، بالضبط في الخبر الدمام. يعني صورت بين الخبر والدمام. مرحبا بكم وخليكم مع الجولة السريعة.